قلبك ويطول بعمرك، ما قصرت. وياك يا شيخ شوف، وياك. أنا عندي حلم لك بمشهور، وعندي حلم ثاني. أخاف أقول اللي قولي بالمشهور عادي، أقول أسماء مشاهير يعني. ايه، قولي عادي. بيض الله وجهك. أنا حامل ومطلقة، والوالدة حلمت بي حلم. طيب، أحلمها طول عمرك إن راحت البيت مشهور، واحد مشهور شكرا يا اسمه مرحبا. أبو صالح. نعم شكرا. طيب، نعم. وكان في إيه. بابين، حريم ورجال، والوالدة دخلت مع باب الرجال، إن هي أمي دخلت. الشخص المعروف هذا اسمه ابو صالح. إيه، مع أبو حصة. ابو حصه، ايه قولي ابو حصه، لان ابو حصه اظني اعرفه. نعم أي تفضل. هو خويه. فكان أمي راحت لهم، تقول أنا شفت نفسي رحت لهم البيت أبو صالح. إيه أبو صالح. وكان في بابين، باب حريم وباب رجال، كلام ودخلت طيب. من باب رجال. عيدي علي راحت لابو صالح. إيه، وكأنهم جيران نعم. يعني. كأن مع أبو من؟ صالح. مع ابو صالح. إيه، وكأن الوالدة وأبو صالح كانهم جيران يعني، ما من بعد المسافة. نعم. نعم. وراحت دخلت على أبو صالح، كان فيه باب حريم وباب رجال. دخلت مع باب الرجال. طيب، دخلت مع باب الرجال وسلمت على أبو صالح، وإنه يعني أنا أعرفك وأنا من متابعينك. وبعدين تعدت له وشافت أمه جالسة وسلمت عليه، وكان عنده شايب، وأمي ما تدري منه الشايب هذا، هل هو يعني أبوه ولا شاب آخر. آه، ودخلت وسلمت على الأم، وجلست مع الوالدة، أم أبو صالح، وجلست معه. ودخل عليهم رجل كبير، وأعطى أمه 200. قال هذه ال200 عشي بها المرة اللي جتك اللي هي الوالدة، كأنهم يقولون يعشونها يعني. وال200 سوا، ما هي مقسومة. وحلفت أمي، قالت ما بيننا وما راح، والله ما تحطون عشاء، حنا بيت واحد. وحلفت إنها ما تعشت، وإنها ما تتعشى. وراحت لأبو صالح قالت له إذا بترحل بحلالك من مكان لمكان علمنا نساعدك، وكأنهم هم جيران. فجاء أبو حصة المشهور نفسه وقال، وكأنه أبو حصة هذا بيخطب، كأنه بيخطبني، يعني بيخطب بنته الأمي. تقول كأنه هذا أبو صالح أبو زوجه بنتي عبير، أو يبي أخطبه، وأنا عبير. نعم. خلصتي؟ بس طال عمرك. اعطيني المنام الثاني. انت كم صار لك الان مطلقه؟ 7 شهور. 7 شهور بدون رجعه، يعني الان اتفقتوا انتم انه ما في رجعه اصلا. ما عندي خلفية، طب واحدة. ام طه يا مرحبا وسهلا، تسلمين ام طه. انتم متفقين انه لا ما في عوده خلاص؟ ما أدري والله، طلقة واحدة، ما أدري شو يصير. طلقه واحدة. إيه. طيب انت حامل بولد؟ إيه. يلا اعطيني الثاني. الرؤية الثانية. هذا المنام، شوفي هذا المنام يدل على انه انت حامل بولد، والولد هذا اسال الله ان يكون من الصالحين وينفع فيه يا حي يا قيوم. الشيء الثاني يدل على انه الله اعلى واعلم، لا ارى في عوده، وربما زواج من رجل اخر، والله اعلى واعلم. هات المنام الثاني. المنام الثاني طال عمرك. شكرا يا ام طه. طيب، المنام الثاني يا شيخ أنه لا إله إلا الله، أنه في 4 ديبان، يعني ثعبان 4 عددهم، جو على فخذي مباشرة، وقاموا يعني، ومسكت واحد وذبحته مع راسه. بس والثعبان ال4 كأنهم ديدان يعني، ولا هو أدري إنه هذا ثعبان داب يعني. لكن بحجم صغير يعني، وتعرفين انه داب لكنه بحجم صغير وكانه ديدان. صح، الله يطول عمرك. وعمرك. انت تعانين من مشاكل صحيه بالاقدام او بمكان ما في الجسم؟ بمكان ما، إيه، بس نفر. اي، هذا يدل على وجود مرض عضوي، ويزول تماما باذن الله سبحانه وتعالى. بس. نعم. طيب طال تبغى عمرك. ازود من عندي قد انا كذا زودت. ودي والله. طيب شوفوا، فهد طال عمرك يا شيخ، الحلم إيه. الأول هل ظاهر مين مثلا الشخص الجديد، أو متى، أو كيف، أو مو واضح؟ الله اعلى واعلم، ولكن شوفي احنا اذا قلنا المنام هذا اللي يظهر لنا. إيه. اما ما قد قدر الله سبحانه وتعالى فهو اللي بيقع. لكن المنام يقول انه في زواج من رجل اخر، وربما يكون جيد، يعني يكون جيد جدا يعني، او ممتاز في حياتك حيكون، او ربما، لكن هذا اللي اراه، او العوده واستقرار الحال. لكن انا ما ارى العوده،
أرى أنه فيه حمل بولد، وأنا سألت عن الولد، حمل بولد، والولد هذا أسأل الله أن يكون من الصالحين، أسأل الله أن يكون من الصالحين جدا، وربما حتى يكون في أمور أخرى ما نعلمها ولكن نراها في عادي الرؤيا، قلة نراها في كل الرؤيا. ستانس. أنت تبغين أقول والله يوم من الأيام بيكون إن شاء الله رجل تاجر، بيكون هذا الشاب على يده ثمن رزق التجارة لكم. ترى يا شيخ، أفكر إنه يحفظ القرآن، يصير إمام، ولا هي أنا شوفي أنا إيش قلت؟ أنا إيش قلت لك يا عبير؟ أنا قلت لك في البداية، قلت هذا ربما تكون حامل بولد، والولد هذا سيكون إن شاء الله من الصالحين، والصالحين إيش يسوون؟ يبيعون كابتشينو ولا يقرون قرآن؟ الله يطول بعمرك ويخليك يا رب، الله يسعدك. طيب نعم. الشخص الجديد، آخر سؤال والله، الشخص الجديد يا شيخ يعني مشهور ولا ما هو مشهور يعني، ولا عادي؟ إيه الشخص الجديد اسمه محمد، وزنه 76، طوله 82، قبيلته معروفة، راتبه 17,000، سيارته مازدا غمارتين. يعني أنت بالله جد أنت تحسبين أنا مشعوذ؟ الله يوفقك، الله يسعدك. حتى المشعوذ ما يعلم الغيب. أنا قلت لك زواج من رجل فيه خير، من رجل فيه خير، ما هو بشرط أنت تبغين مشهور يعني. لا والله، لا والله. نكبة حزيران اللي بتاخذ، اسمعي، اللي بتاخذ واحد معروف، أنا ما أسميهم مشاهير، أسميهم معروفين. معروفين في كل واحد معروف أمام اسمه. وش معروف بإيش؟ معروف بهطبلة وقلة أدب، ولا معروف بنشر علم، ولا معروف بإدخال السعادة على الناس، ولا معروف بالصدقات وبالتجارة، ولا معروف بالإفتاء، ولا معروف بالقيادة؟ وشو معروف فيه؟ كل واحد يهتم بالمعروف اللي يبغى يبحث عنه. فأنا قلت لك أنت ربما تتزوجين من رجل في خير، في خير أيا كان خير إن شاء الله، حتى يكون عنده سيارة يكد عليها. الشيء الثاني انه الحمل بولد، وانا سالت عن حمل بولد، واضح انه في ولد موجود، والولد هذا اسال الله ان يكون كذلك، احنا ما نعلم الغيب، هذه الرؤيا ان هذا الولد سيكون من الصالحين، وربما يكون له مجال في التجاره، والتجاره النبويه حتى، ربما بيع الاغنام ولا الارزاق والشيء تجاري، والله اعلى واعلم. انتهى. يا الله. الله يفرج همي. شكرا